لا باقين على صدام حسين. الف رحمه على روح صدام حسين، الف رحمه على روح صدام حسين. بعد والله بعثي، خلي يقولون بعثي، خلي يقولون ارهابي. صدام حسين احسن من ذولا كلهم واشرف من كلهم. يلا. رئيس وزراء دولة 37 مليون شخص يتجاوز عليه وقدام العالم وقدام الفضائيات، هذا تمنيته بوقت صدام. هذا لو بوقت صدام كان قتله هو قاعد بمكانه، حتى لو صاحب حق. استاذي، صدام حسين كان صاحب هيبة، صدام حسين رجل دولة، صدام حسين مو عميل الدول الجوار.